لطيف الطف شو هالعبوق، دبنا. لشو ولع هالحضات؟ اي والله دبنا. ليكي قالوا لي انك بتعرفي تبصري. ايه بدك؟ يا ريت. اوف اوف اوف، فنجانك اسود ومنهنه خالص بالمرة. قلب بيتك ملبك مشربك وشايفيتك ضايع، كان في شي هيك شغلك بالك بس ما بتحبش تقول لحدا. مزبوط؟ بف مزبوط. عندك إشارتين، من بعدها عندك فسحة بياض. الله يطمنك إن شاء الله. أنت مرتاح بحياتك؟ مبسوط؟ مبسوط، بس أنا قلبي بيقول لي إنك مش مبسوط. باسط كل الناس اللي حواليك، بس أنت من جواتك مش مبسوط. طيب أنا مش مهم. أنت مبسوطة؟ هلا أنا بخبيش عليك إني مش مبسوطة، وصرت تعرف ليش، يعني بتعرف قصة خيي كلها. أنت ليش ما تجوزتي لهلا؟ ليش يعني تهرب من خيي؟ يمكن. لا، أنا إذا ما حبيت وغرقت لشوشتي ما بتجوز، حتى لو كان خيي بيدبق بنيع ببزقني الدم وبيضربني قتل كل يوم. مهضومة. أنت ما حبيتي ولا مرة بحياتك؟ إذا قلت لك لا بكون عم كذب عليك. حبيت مرة واحدة.